يا جماعة مرحبا بكم. Bon, pour ce live, qui était à la demande de l'équipe نتاعي, ils ont demandé un live pour un thème bien déterminé اللي باش نحكيو فيه شوية آخر. Donc نستناو شوية حتى لين يجيو الجماعة بعديك نبدأ. هيا جماعة وينكم؟ Donc on va juste attendre que le nombre يوصل le nombre 10 نبداو في الفورماسيون تاعنا. Bon, j'ai pas voulu dire le thème qui concerne la formation, juste c'est une surprise, disons. Mais j'ai vu que c'était nécessaire on aborde ce thème et surtout de nos jours. Mais juste on va attendre. Aslema Wael. Et juste on va attendre. Après on commence. Aïe, je mets à wink. هيا جماعة on va commencer. Donc nous avons atteint les 10 حاضرين معانا. Donc باش نبداو الفورماسيون تاعنا اليوم. اللي هي bon c'est un thème bon l'équipe نتاعي c'est elle qui a demandé cette formation vu اللي ما شاء الله ديما تحضروا كل شيء في les lives donc وليتوا addicted to lives. Donc c'est pour ça on a vu c'était votre demande انه احنا نعملوا اللايف هذايا. باهي مرحبا بكم encore une fois. الفورماسيون تاعنا اليوم باش تكون على comment garantir انه انتي tu atteins tes objectifs moyen terme et long terme. يعني tout simplement كيفاش انتي عندك un objectif تحب توصل له dans le cadre par exemple بعد 5 سنين بعد 10 سنين كيفاش tu garantis les pas نتاعك انتي تمشيهم pas à pas باش توصل l'objectif هذايا نتاعك. باهي اكيد la plupart نتاع العباد عندهم des objectifs disons حلمة يحبوا يخلطوا لها. الحلمة هذيا ما تخلط لها كان au minimum après 5 ans après 10 ans ça dépend انتي والحلمة نتاعك. اوكي donc comment garantir كيفاش توصل للهدف نتاعك انتي pas à pas. اكيد باش نجزئوا باش نعملوا décomposition تاع الحلمة هذيك à long terme. bonsoir محمد bonsoir نسرين. donc الحلمة نتاعنا كيفاش un objectif par exemple نتاع 5 ans باش نردوه des sous-tâches نتاع 1 an etc. donc هذيا il est important de faire la planification. متفاهمين في هذايا اوكي. انا مانيش باش نحكي اليوم على côté planification باش نحكي على حاجات اخرى اوكي mis à part la planification خاطر نعرفوا الكل اللي البلانيفيكاسيون elle est très très importante. باهي le point الاولاني اللي باش نحكي فيه قبل ما نبدا الفورماسيون فما عباد في الدنيا هذيا غيالمون ما عندهمش دي زوبجيكتيف ما عندهمش حلمه يحبوا يوصلوها. انا نحب نقول لكم اللي راهو ربي جابنا للدنيا هذيا كل شخص فينا راهو عنده رساله. بونسوار تيسير. دونك كل شخص عنده رساله. الرساله هذيا راهو هذيك اللي تميزنا على الكائنات الاخرى. راهو اون ني با لا باش تاكل وتشرب وتتكاثر سينون اونتر بارونتيز باش نكونوا حيوانات هكا ولا ليه. ومن هنا باش نجبد قصه تعجبني برشا والفيرسيون تاع نور الهدى تعجبني على الاخر. جو في لا راكونتي. بونسوار رحاب. بونسوار اماني. ده
القصة هذه تحكي على عادي. شخص هذا هو عادي، تولد عادي كيما الناس الكل، قرا وتخرج عادي كيما الناس الكل، مشى يخدم عادي كيما الناس الكل، عرس وجاب صغار وكبرهم عادي كيما الناس الكل، بعد توفى عادي كيما الناس الكل، الله يرحمه. انتي لهنايا اسكو غيالمون تحب تكون عادي كيما الناس الكل، والا تحب تكون عندك بصمتك؟ انتي عمرك 60 سنة وإلا 70 سنة وقاعد على كرسي في الدار، اسكو تو بريفير انه تبدا قالق وما عندك حتى شيء والناس الكل ناسيتك وما يحكي عليك حد، تكون عندك بصمتك والعباد الكل تحكي عليك بالخير؟ اكيد الناس الكلنا نحبوا لا دوزيام فيرسيون. عسلامة نسرين، عسلامة. باهي اون كونتينيو. باهي لهنايا فما اون ايتود عملتها هارفارد اللي هي تعتبر من اكبر لي زونيفرسيتي في العالم. هارفارد عملت اون ايتود على لي زيتيديون اللي باش يتخرجوا في لي زاني 90. ليتود هذه اللي عملتها، عسلامة عبير، عسلامة هاجر. باهي دونك ليتود هذه عملتها هارفارد على لي زيتيديون اللي باش يتخرجوا عامتها. اوكي، شافت حبت تعمل اوديت، حبت تعرف شنو ما العباد انهم اللي عندهم دي زوبجيكتيف. باهي فكانت لهنايا لا سوربريز سيتي كو لقاو اللي سور 100 ايتوديون باش يتخرجوا السنه 84% من لي زيتوديون كانوا ما عندهمش. يعني ايماجيني الدنيا هذه 84% من العباد الكل ما ils n'ont pas d'objectif. يعني لي زيتوديون متخرجين يقول لك خليني جو بروفيت دو لا في، هاكا الصيف يتعدى من بعديك تنشوف ولا تنشوف تندبر راسي. دونك اسكو سا سي نورمال ولا لا؟ به لقاو زاده اللي 13% من لي زيتوديون ils avaient des objectifs، مي كانت لي زوبجيكتيف نتاعهم لهنايا ماهيش مكتوبه، يعني في مخه لوبجيكتيف، اي نعرف روحي يي باش نعمل هكا وباش نعمل هكا، مي جوست في مخه الفكره. اوكي، و 3% من لي زيتوديون هذوما كانوا عندهم دي زوبجيكتيف écrits clairs و planifiés، يعني الاهداف نتاعهم كانت مكتوبه واضحه ومخططين لها، فيها تخطيط. باهي جات هارفارد بعد 10 سنين وشافت لي زيتوديون هذوما وين وصلوا، تلقى اللي 3% هذوكم كلهم ناجحين، وصلوا حقوا الاهداف نتاعهم. نزيدكم حاجه اخرى، لي 3% هذوما sont 10 fois plus riches que 97% الاخرين. يعني لهنايا شنو لو بوين الاولانيه اللي باش نجمو نخرجوها، انه tu planifies ton objectif، تعمل شنو اما لوبجيكتيف نتاعك، الهدف نتاعك مهم برشا انه هو يكون مكتوب. اوكي، هذه لو بوين الاولانيه اللي مهم برشا ان احنا نحكيو فيها. باهي متفاهمين؟ دونك الهدف نتاعنا راهو اهم حاجه يلزم يكون مكتوب. باهي بونسوار دنيا، بونسوار ايا. باهي نتعداو للبوين الثانيه. باهي سي بون، كتبنا لوبجيكتيف نتاعنا، تويكا كيفاش باش نكتبوا لوبجيكتيف؟ الهدف نتاعي انا كيفاش باش نكتبه؟ اكيد فما خاصيات باش تكون متوفره في لوبجيكتيف. باهي ليدي جينيرال نتاع لوبجيكتيف انه هو، والناس الكل لا بلوبار تعرفوها، انه هو يكون سمارتر. اوكي، اس ام ا ار تي او ار، سمارت بالانجلي هدف ذكي. لكن باش نشوفوا تاع كل لتر. اس سبيسيفيك يكون محدد. اوكي، الهدف نتاعنا مهم برشا انه هو يكون محدد. اوكي، ميزورابل ام قياسي قابل للقياس. تنشوفوا كل وحده افيك ان اكزامبل. اوكي، به سي بون. به سامي عسلامه. به دونك اس قلنا سبيسيفيك، ام ميزورابل، ا فيابل نجم نوصلو، ار رياليست نجم نحققو. اوكي، وقت
محدد. هذه هي لي تاعنا. لكن قبل ما هنايا نعطيكم دي زيكزامبل، كل واحد لهنايا اترافير لي كومونتير نحب كل واحد يعطيني هدف. اوكي، شنو الهدف نتاعو في الدنيا هذيا بغض النظر على لي كاركتيرستيك نتاع الهدف، سمارت والا مش سمارت والا غيره. باهي يا جماعه، عسلامه محمد الحبيب. يا جماعه نستنى في لي كومونتير نتاعكم، كل واحد يعطيني ان اوبجيكتيف، شنو هو الهدف نتاعو، كسوا قصير المدى والا حتى بعيد المدى. شنو هو الهدف نتاعك في الدنيا هذه؟ يا جماعه وينكم؟ شنو هو الهدف نتاعكم؟ كل واحد يكتب لي هدف يا جماعه، كل واحد يكتب لي هدف. شنو هو الهدف نتاعك؟ جوست اون فا اون ديسكوتي الاهداف نتاعنا. نجود قالت كرهبة رانج روفر. باهي يا نجود، كرهبة رانج روفر. اوكي اون فا ديسكوتي هذه الكرهبة رانج روفر. لكن قبل هذاك انا باش نسألكم سؤال. فما شكون يقول ان اوبجيكتيف؟ نور قالت نتوركر ناجح. فوالا سي سكو جو شيرش انا تو. نور قالت لنا نتوركر ناجح، يعني شبكية ناجحة. اسكو سا سي ان اوبجيكتيف وي او نو؟ عسلامة الشابي، مثال شقول لنا هدف من اهدافك. فرح قالت النجاح في الحياة والوصول الى مرحلة وعي ترضيني. اسكو هذا سي ان اوبجيكتيف والا لا؟ لا ستابيليتي دافيد، est-ce que la stabilité c'est un objectif ou elle? Vous êtes dans le bon sens. تقوى قالت je fais un roman. خلينا on prend juste باش نرجع الفرح. النجاح في الحياة والوصول إلى مرحلة وعي ترضيني. est-ce que هذا un objectif وإلا لا؟ جاوبوني يا جماعة. est-ce que النجاح في الحياة هدف c'est un objectif وإلا لا؟ j'attends oui. يا جماعة est-ce que c'est un objectif وإلا لا؟ vivre en bonne santé زادا. est-ce que c'est un objectif وإلا لا؟ جاوبوني oui ou non. يا جماعة non. تقوى قالت non. نجود قالت non. مالا شنو اذا انا نوصل نولي نتوركر ناجح والا النجاح في الحياه والا فيفغ اون بون سانتي، علاش ماهوش اوبجيكتيف؟ او كحاجه معناتها استعملت فيها الحاجات اللي يلزمني نحطهم. نجي للوبجيكتيف نتاع اني انا كما قالت فرح النجاح في الحياه. en fait النجاح في الحياه ce n'est pas un objectif, c'est un but. ok, c'est un but. الفرق بين but le but c'est un résultat من l'objectif نتاعك انت. كيفاش انت باش توصل للنجاح في الحياة نتاعك؟ اوكي، كيفاش انت باش تكون en bonne santé؟ هات نشوفوا être en bonne santé. كيفاش باش تكون en bonne santé؟ مثلا je fais du sport. ok, je mange sain. نجيو تويكا par exemple manger sain. هذاك je vais l'objectif هذاك الهدف هذاك نتاع manger sain je vais le smartifier. يعني باش نقول انا manger sain باش ناكل 3 repas، باش ناكل au moins 5 fruits et légumes par jour. ok, je vais pas grignoter. ok, donc هذاك l'objectif نتاعي. دونك الهدف نتاعي البوت نتاعي هو معناتها انك انت être en bonne santé. قسمتو لسوج اوبجيكتيف ولي سوز اوبجيكتيف هذوكم tu les as smartifiés. اوكي، يلزم يكون محدد، يلزمك تحدد. اوكي، دونك النجاح في الحياة باش مربوط كيفاش ترى روحك انت ناجح في الحياة.
اوكي باغ اكزومبل نقرا الحاجه اللي نحبها نعمل الحاجه اللي نحبها شنو هي الحاجه اللي انت تحبها اوكي مثلا اني انا مثلا نكون ديكوراتريس d'intérieur مثلا فهمتني دونك il faut bien vérifier d'accord متفاهمين في البوان هذايا ولا لا دونك راهو النجاح في الحياه être en bonne santé la stabilité الوصول الى مرحله الوعي je fais un roman شنو الاخر قلتولي donc ça voilà il faut préciser d'accord merci Noujoud Donia oui un objectif smart je نقولوا لي هو on va rajouter 2 lettres ما عادش باش يكون smart باهي اكبر هدف تصبح كوتش معروف وهذا واحد من الاهداف باهي دونك شابي on a expliqué que انك انت باش تكون كوتش معروف راهوش objectif smart راهو هدف كيفاش باش توصله يلزمك تحدد الهدف نتاعك فيه certaines caractéristiques اخر caractéristique فيهم هو le facteur temps لازمك تحدد في قداش période de temps اوكي l'objectif نتاعك il est important انه هو يكون smart spécifique mesurable atteignable réalisable dans un laps de temps bien déterminé اوكي متفاهمين ولا لا باهي انا باش نزيدكم دي بوين اخرين على لوبجيكتيف هذا باهي قلنا ديجا الناس الكل نعرفوا لوبجيكتيف سمارت او ار سمارتر شنو هو الاو وشنو هو الار اوكي bon à l'échelle industrielle ou à l'échelle de l'entreprise et tout ça ils disent que le c'est évaluable تنجم تعملوا évaluation والار révisable يعني او كاو ما وصلتش انت لوبجيكتيف نتاعك لازمك تقرا البوزيتيف والنيجاتيف زاده يعني لي بوين ا امéliorer و لي بوين بوزيتيف زاده دونك هنايا انا بون جي شوازي بور لو او اي لو ار عجبتني طريقه دونك استعملتها الكوتش حنان يا كيلكو جور عملت اون فورماسيون وقالت اللي الاو والار بيسكو احنا chacun on essaye de fixer un objectif لينا احنا l'objectif هذاك on va le smartifier باش نردوه objectif smarter mais le والr on va utiliser d'autres lettres qui sont un peu plus amusantes ou en même temps très motivantes بالنسبه لل je dirais plutôt excitant يعني فيه حماس يخليك انت متحمس وكل شيء مش باش تعمل انت ان اوبجيكتيف وانت ما تحبش توصل له كالاوبجيكتيف هذاك دونك tu n'auras pas de goût il faut être créatif تحمس روحك باش توصل للاوبجيكتيف هذاك donc c'est excitant ok puisse compter sur lui je fais un groupe de bien formé pour que je puisse compter sur lui bon نسرين دونك لهنايا باقي لوبجيكتيف نتاعك il n'est pas encore smart دونك نعاود سبيسيفيك محدد قياسي اوكي تنجم توصل له واقعي و dans un laps de temps bien déterminé في وقت محدد باهي وزدناها من الاول انه الهدف مهم برشا انه يكون مكتوب وشفنا ليتود نتاع هارفارد كيفاش مهم برشا انه لوبجيكتيف نتاعنا يكون مكتوب اوكي زدنا لا لتر او اللي هو اكسيتون يكون معناتها لوبجيكتيف نتاعنا فيه برشا حماس وبالنسبه لا لتر ار سي ريكومبونسون يعني انت على فان دو طون اوبجيكتيف تهدي لروحك هديه كيفاش انت tu te récompenses للبيوت نتاعك انت هذاك وقت اللي توصل الهدف نتاعك باغ اكزومبل انا اليوم انا موين تيرم اني نكون عندي مثلا نعمل الفورماسيون الفلانيه نسميها لا فورماسيون تيل في البلاصه الفلانيه بالذات الفلانيه افيك المونطون الفلاني اوكي الكل نحددهم اوكي واذا افيك العباد لو نومبر دو بيرسون الفلاني اوكي مثلا 100 بيرسون بور دي étudiants مثلا في فاك كذا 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 ابري مثلا كي نوصل لوبجيكتيف نتاعي نقول كي انا باش نوصل لوبجيكتيف نتاعي باغمي الحاجات اللي انا نحبهم مثلا اني انا نعمل كامبينغ دونك كي نوصل نخلط لوبجيكتيف نتاعي نعملو باش نمشي نعمل الويكاند اللي بعده نعمل كامبينغ في عين دراهم باغ اكزومبل
فهمتني؟ دونك حاجه هذيك كي مكسيت اولا باش نوصل لوبجيكتيف نتاعي او ميم طون نعطي كادو روحي في حاجه اخرى انا نحبها. اوكي فهمنا لو بوت سي كوا نتاع سمارتر. باهي دونك عبير قالت dans 5 ans je fais le tour du monde. c'est pas un objectif. oui c'est pas un objectif يا عبير. il faut bien préciser البلايص اللي انت تحب تمشي لهم et tout ça. باهي بحاجة أخرى في اللابس دو طون كو جو بريفير أنا، يعني باغ اكزومبل أنا نحب نوصل مثلا باش نقرا كتاب الاسم متاعو مثلا كتاب باش نقرا كتاب إبراهيم الفقيه البرمجة اللغوية العصبية في باش نكملو الكتاب هذاك باش نقراه في 2 سيمين. يعني ما نقولش دون 2 سيمين، نمشي نشوف الكالندريي مثلا اوني لو 10 اليوم لو 24 باش نكمل الكتاب. دونك سا سي يعني متحدد الوقت وقتاش نكمل لو 24 افريل في الدات الفلانيه راني باش نكمل الواحد نتاعي. باهي رحاب قالت نعمل مشروع فلاحي كبير بالشراكه. مشروع il faut bien préciser يا رحاب هنايا سي با سبيسيفيك. il faut préciser المشروع الفلاحي نتاعك في شنو. اوكي باهي معناها ما نجمش نعيش بلاش هدف الخدمه نتاعك توصل اكسبير ريسبونسابل. بون اماني ما فهمتكش بالكدا شنو تقصد، لو كان تزيد توضح لي يا اماني. باهي نرجع شويه بالتالي. باهي سي بون دونك قريت لي كومونتير الكل. باهي دونك نعاودو من الاول قلنا لامبورطونس نتاع انك انت يكون لوبجيكتيف نتاعك مكتوب، وشفنا ليتود هارفارد لي ريزولتا نتاعها. بعد حكينا على لوبجيكتيف وقلنا اللي لوبجيكتيف نتاعنا باش يكون سمارت، وزدناها الاو ار اللي هي باش يكون اكسيتون وريكومبونسون. باهي كملنا اوبجيكتيف نتاعنا سمارتر. باش نجيتكم حاجه اخرى اللي هي مهمه برشا، انه الهدف نتاعنا يكون ايجابي. باش نعرج على برشا حاجات كنا احنا يمشي في بالنا ان احنا نقولوا في اوبجيكتيف نتاعنا بوزيتيف. باهي لهنايا باش ندخل لو بوين نتاع لانكونسيون تاعنا. دونك انا كي باش نقول اوبجيكتيف ايجابي مثلا نجي مثلا نقول انا ما نحبش نسمن. كي نرى لوبجيكتيف هذاك اسكو ايجابي ولا مش ايجابي كي نراه من برا. باهي يا جماعه انا ما نحبش نسمن حاجه ايجابيه والا لا؟ اني انا ما نحبش نسمن يا جماعه جاوبوني يا جماعه. انا ما نحبش نسمن هل هذا ايجابي؟ باه نوجود قتلي وي ايجابي. انا ما نحبش باه تقوى علاش نو ماهوش ايجابي. انا ما نحبش نسمن نحب نقعد ستايل. دونك انا ما نحبش نسمن اسكو سي ان اوبجيكتيف بوزيتيف ولا لا؟ يا جماعه اسكو سي بوزيتيف اني انا ما نحبش نسمن؟ باه نمشي لكلام نوجود قالت وي سي بوزيتيف. اوكي باهي لهنايا il faut voir est-ce que c'est positif ولا لا. والحاجه هذيا نحب نسمن انا بالعكس. داكوغ نور حاضر. باهي دونك صحيح سي ريلاتيف. فما عباد بالنسبه اليوم هما انهم هما يسمنوا دونك سي بوزيتيف، وفما عباد عندهم سي نيجاتيف. نحكي في الكادر نتاعي انا، يعني باش نقول انا نحب نضعف والا نقول ما نحبش نسمن. اوكي باهي لهنايا باش نعطيكم ان اكزامبل مهم برشا باش نفهموا بيه دو كوا il s'agit. اوكي باهي j'ai juste un petit exercice. je vais vous montrer ça c'est quoi. يا جماعه هذايا شنو؟ j'attends les commentaires. هذا شنو؟
باهي فرح قالت بوزيتيف ا كونديسيون. باهي سا سي كوا يا جماعه؟ باهي حسام قال وي ايجابي. داكوغ. باهي اي باش نعطيكم ان اوتر اكزامبل تاو نجاوبوا على الاكزامبل الاخر. اي يا جماعه سا سي كوا؟ قصدي ما تنجمش تعيش بلا غير ما تعمل fixer un objectif par exemple. Oui, exactement. Tu ne peux pas vivre sans fixer un objectif. يا اماني لا ما تنجمش تعيش من غير ما تفيكسي اوبجيكتيف. حكينا ديجا من الاول، حكينا قلنا انك انت تعيش كيما القطيع تاكل وتشرب واتسيتيرا. نو سا سي با معناتها انك انت تتبع القطيع وتمشي مع التيار وهاو كل نهار ونهارو وكل نهار وقسمو. دونك سا نو. اوكي متفاهمين؟ به تنزيدو نفسروها البوان هذايا جوست لهنايا جاوبوني. به نوجود قالت كيس ماء. به هذا شنو؟ يا جماعه اتحيفوني ان فير دو. به اماني عجبتني اجابتها، عطت اجابه ديفيرونت. كاس معبي للشطر. به اعطيوني اجابات اخرى. عبير قالت مواتي بلان. شطر كاس ماء. ان فير دو كاس ماء. باهي شابي نصف فارغ ونصف معبي بالماء. داكوغ سي سوبر، سي تو سكو دون جي بوزوان. هادو هما الاجابات اللي حاجتي بيهم. باهي لهنايا دونك شنو هو ليكزامبل اللي خدينا كاس ماء. فما شكون قال لي كاس ماء وفما شكون قال لي كاس ماء معبي للشطر. اوكي فما عباد اخرين باش تقولك فارغ للشطر. اوكي باهي حسام قال لي اداة لشرب السوائل. داكوغ. باهي حسام باهي. دونك لهنايا اون ا فيو كو شاكان بورتون الكاس هو بيدو مي كل واحد عنده اون فيزيون ديفيرونت. فما اللي باش يقولك كاس ماء، فما اللي باش يقولك كاس معبي للشطر، وفما اللي باش يقولك كاس فارغ للشطر. اوكي فما لي شيميست باغ اكزومبل باش يقولك لهنايا عندي H2O ولهنايا عندي N2O2. دونك كل واحد لي ريلاتيفيست جينيرالمون باش يقولك à moitié vide à moitié plein. دونك اللي قال à moitié vide à moitié plein c'est un relativiste. اوكي ولي réalistes باش يقولك un verre d'eau كاس ماء. دونك احنا on a une vision différente. Oui Nesrine, notre inconscience. D'accord. باهي دونك لهنايا on a vu que الكاس الماء هو بيدو وكل واحد كيفاش يراه. اوكي احنا توا البيت نتاعنا جوست باش نعرفوا جبدنا البوان هذايا باش نحكيو على الايجابيه. اوكي كيفاش يكون لوبجيكتيف نتاعنا ايجابي. باهي دونك فما عباد شافت البارتي المعبيه نتاع الكاس. اوكي وفما عباد اخرى الحمد لله يا ربي ما عناش منهم اليوم باش يشوفوا البارتي الفارغه من الكاس. دونك لهنايا انتي وين باش تحب تراه؟ فوالا اكزاكتومون يا شابي. لهنايا ننظر الى النصف المليء من الماء فذلك الجانب الايجابي. اكزاكتومون دونك كي نغزروا للبارتي المعبيه نتاع الماء هذاك هو لو بوزيتيف. نرجع تويكا ليكزامبل نتاع قبيليكا. قلت لكم انا نحب دونك ما نحبش نسمن. اوكي ما نحبش نسمن. اوكي هو في الظاهر من برا سي ان اوبجيكتيف بوزيتيف مي ريالمون سو ني با ان اوبجيكتيف بوزيتيف. كيما ليكزامبل نتاع قبيله قلت لكم فما شكون باش يقول الكاس نص فارغ. دونك في البوان هذيا باش نعرج على بوان انت كي باش تحكي راهو لانكونسيون اللاوعي ما يفهمش بالنفي. اللاوعي نتاعك ما يفهمش بالنفي. يعني تجي انت باغ اكزومبل لطفل صغير باش تقول له ما تعملش هذيا ما تقديش هذيا وتعمل هذيا وتقدي هذيا ريتك ما تعملش. راهو لانكونسيون تاعنا اللاوعي نتاعنا باش يمشي شي ينحي النفي شي ينحي اللا ويعملها اوتوماتيكمون. دونك اوتوماتيكمون انت تقول له ما تلعبش في التراب هو باش يلعب في التراب خاطر اللاوعي ينحي النفي ويمشي بالفعل كيما هو. يعني بالعربي انت تجي لروحك تقول انا مانيش باش نسمن راك اوتوماتيكمون اللاوعي نتاعك باش ينحي هيك المانيش
وباش تسمن اوتوماتيكمون. اوكي متفاهمين فيها البوان هذيا ولا لا؟ به دونك سي سي كلير دونك نتعداو لهنايا. دونك مهم برشا في كتابة لي زوبجيكتيف نتاعنا il faut bien choisir les mots. انتي شنو باش تكتب؟ دونك اذا انتي تحب تضعف ما تكتبش راني ما نحبش نسمن. بي فما عباد باغ اكزومبل يقول لك انا ما نحبش ندوبل اوتوماتيكمون يلقى روحو يدوبل. خليك بوزيتيف، قول انا نحب ننجح. اوكي il faut bien positiver l'objectif نتاعك، لازم يكون لوبجيكتيف ايجابي. وهنايا مهم برشا باش ندخل معناتها حكايه اخرى، اهميه التفكير الايجابي. وعلاش مهم برشا ان احنا نوجد قتلي كونيكسيون تقص به. دونك جو في اسيي دو شانجي لومبلاسمون. به جست نبعد شويه لومبلاسمون. اسكو هنايا سي كلير ترى تسمعوا فيا ولا لا؟ باهي محمد قال انا نحب نحي الكرش. شنو نقول؟ باهي باهي سافا تسمعوا فيا. داكوغ باهي برشا. باهي دونك محمد لهنايا il est important انك ترد لوبجيكتيف نتاعك سمارت، يعني تردو اس سبيسيفيك، تحددو. خاطر سي با ان اوبجيكتيف انك انت تنحي الكرش، خاطر تنحي ديجا سي با بوزيتيف. اوكي باهي دونك يفو سمارتيفيي لوبجيكتيف نتاعنا. لازمك تحددو تردو قياسي رياليست. اوكي dans un laps de temps bien déterminé، في وقت محدد. ويلزم زادا يكون اكسيتون وريكومبونسون، تعطي لروحك كادو لو جور اللي تنحي الكرش نتاعك. داكوغ باهي سي سوبر. دونك تسمعوا فيا يا جماعه سي سوبر. باهي لهنايا كونسيرنون لو بوين بوزيتيف، فما اون ايتود تعملت باش تبين اهميه البوفوار نتاع البونسي والتفكير الايجابي نتاعنا. راهو نوتر انتوراج، نوتر كولتور، نوتر يخليك انتي tout simplement تخمم في النيجاتيف وتبدا ديريجي vers النيجاتيف. et ça vraiment c'est malheureux. l'entourage نتاعنا تجي انتي باش تعمل حاجه لا اخطاك، حتى الكولتور نتاعنا، حتى ما نعرفش انا لي بروفيرب نتاعنا. مثلا شد مشومك لا يجيك ما اشوم منه باغ اكزومبل. فهمتني سي كوا سي بروفيرب؟ سي با فهمتني. دونك لهنايا راهو صحيح لونتوراج نتاعنا، الكولتور نتاعنا، كل شيء كلهم يخليونا نخمموا دو مانيير نيجاتيف. دونك il faut bien choisir les mots. زاك عسلامة سافا به نرجع مروة شنو حوالك؟ به دونك il faut bien il est important de choisir les mots نتاعنا، خاطر راهو البونسي نتاعنا والكلام اللي نقولوه راهو عنده انفلونس كبيره برشا علينا. متفاهمين في البوان هذايا؟ باهي فما اون ايتود عملها ان شيرشور جابوني اسمه، دونك عندي اسمه لحظه يا جماعه، اسمه ماسارو ايموتو، باش ما نغلطش في الاسم نتاعو، اسمه ماسارو ايموتو. دونك ليتود نتاع الدكتور هذايا كانت الكونسيست. يا جماعه اسكو تسمعوا فيا ولا لا؟ دونك فما جماعه قالوا لي ماناش نسمعوا فيك. نحاولوا يا زاك يا زكريا باش نبسطوا لك اللهجه التونسيه. به اعطينا امثله بخصوص السمارت. به شابي بالنسبه بخصوص السمارت. باهي بخصوص السمارت باغ اكزومبل انا نحب ميم في ما نحبش نعطي امثله مي جو سري اوبليجي ومانيش نعمل في بوبليسيتي. باغ اكزومبل انا نحب تليفون سامسونج A20 سومو باغ اكزومبل 700 دينار كولور بلو شانجون قبل لو باغ اكزومبل le 30 avril 2020. Ça c'est un objectif smart.
اوكي يعني حددت اكزاكتومون انا شنو اللي نحب. اوكي سي بون جاوبتك يا شابي. به محمد قال لي نسمعوا فيك دونك نوجود جو بونس البروبليم دو كونيكسيون عندك انت. به قلنا قبل به هي ذكرى به بون انا نعرف اللي نورمالمون رانا حاطينا اون انونس كل شيء على الفورماسيون تاعنا اليوم مي ميساش المره الجايه نهبطوا باذن الله انونس قبل بنهار ونعلموك. به دونك تسمعوا فيا داكوغ. به نرجع تويكا لليتود اللي عملها الدكتور الجابوني هذايا باش يبين قوه التفكير الايجابي علينا. مشى البحيره نتاع ماء عذب وعمل لهنايا اون ايتود، خذا عينات من نفس الماء وحطهم في اماكن معناتها مسكر مغلق، البلاصه هذيك مسكره وكل شيء، وحط كل عينه خذا 6 اشانتيون تاع ماء. 6 معناتها بالعربيه سامحني يا زاك بالعربيه خذا 6 عينات من المياه وحطهم في اماكن مغلقه. اوكي مشى لكل ماء كل عينه تاع ماء ويقولها في كلام. العينه الاولى مشى لها يقولها نحبك، دونك عطاها لو سونتيمون نتاع الحب pendant un temps bien déterminé في مده زمنيه معينه. النوع الثاني نتاع الماء يشكر فيه، شكرا ليك، شكرا، الامتنان والشكر اتسيتيرا. النوع الثالث لو سوتيان، اوكي احنا معاك، احنا متضامنين معاك اتسيتيرا. دونك هذوما 3 عينات نفس الماء حطهم في نفس البلاصه، بون بلاصه دي زوندروا ديفيرون، اماكن مختلفه، بلاصه مظلمه، وقاعد يعاود او ميم طون في نفس الحاجات. كيما نقولوا احنا شهر كامل وهو يعاود على الماء، ما يقول له نحبك، ما يشكر فيه، ما متضامن معاه. هذوما 3 عينات الاولانيين. نجيو ل3 عينات الثانيين وتو نبعث لكم بعديك نحط لكم اون كومونتير لا فيديو اللي تفسر وتحكي ديجا الدكتور يحكي في البحث هذايا اللي هو عمله. اوكي باهي 3 انواع الثانيين نتاع الماء. جاء النوع الرابع يقول له انا نكرهك، انا نكرهك، انا نكرهك. قولوا احنا كل يوم عنده وقت معين يمشي لك العينه نتاع الماء هذيك ويقول لها نفس الكلام. العينه اللي بعدها يهدد فيها، والعينه الاخيره يؤمر فيها، اعمل هكا قادي هكا اتسيتيرا. باهي لحظه بركه يا جماعه، سامحوني سامحوني يا جماعه. به الصوت سافا، لحظه بركه واضح. به دونك 3 عينات الثانيين قلنا، واحدة الكره، أنا نكرهك أنا نكرهك، اللي بعدها لانسولت يهدد فيها، والنوع الأخراني يؤمر فيه. دونك 3 عينات بوزيتيف و3 عينات نيجاتيف. بعد بيريود دو طون مشى عمل دونك بالمجهر لي كريستو نتاع الماء باش يشوف كل كريستال شنو الكومبوزيسيون تاعو كيفاش هو. إبا لهنايا لقى المفاجأة الكبيرة اللي هو النوع متاع الماء اللي هو قال لهم نحبك وشكرهم وكان متضامن معاهم. يشوف اللي كريستو محلاهم مزيانين، لي كريستو متاع الماء هذوكم. اوكي يعني المنظر متاعهم مزيان، وكل كريستال متاع ماء كان عنده الفورمه متاعو مزيانه على الاخر. باهي نجيو تويكا نشوفوا ال3 عينات الاخرين اللي هو قالها نكرهك والانسولت واللي يهدد فيها واللي يؤمر فيها. يلقاهم المنظر متاعهم كان خايب برشا. تو بعديك انا بعث لكم لا فيديو وتشوفوا التصاور نتاع لي كريستو نتاع الماء، راهو نفس العينه محطوطه في نفس البلاصه وفي نفس المكان. اوكي لهنايا العبره نتاع الغوشيرش هذه اللي صارت، اذا الماء كان عليه الانفلونس هذه، اذا الماء كي نقولوا له حاجات باهيه باش تخرج لنا حاجه باهيه، الوغ كو والماء اللي يقولوا له حاجه خايبه باش نلقاو منه حاجات خايبه. ادير الانسان فما ديزيتود اخرين تعاملوا على، فما عباد جربت في ديارها، فما وحده اخرى نحط لكم لا فيديو اون لين على الروز، كانت حطت 3 عينات نتاع روز في دارها
العينة الأولى كتبت عليها جو تيم وكل يوم تتعدى عليها تقولها نحبك وكل شيء. العينة الثالثة كانت تقولها من نكرهك وكل شيء. والعينة بلوتو الثانية والثالثة تقولها ما قتلها حتى شيء، كانت ندخ معاها. اي بان سيتي لا سوربريز بعد بيريود دو طون لقات اللي العينة اللي تشكر فيها قعدت أكثر وقت، معناتها لاباس عليها روز طايب هو، فهمت؟ والعينة اللي هي كانت تقول لها في ديزانسولت خمجت، وليت صفرة وتعفنت ووليت فيها برشا حاجات مش باهية. دونك زاك قال عمل تجارب على 4 عينات من اكزاكتومون في ظرف معين. باهي برشا باهي. دونك لهنايا أهمية راهو انك تقول حاجة إيجابية. أدير احنا تلقى ساعات طفل صغير يلي بيك يلي عليك يلي كذا، بيان سور انه اللاوعي متاعو باش يتبرمج على الحاجات هذيك. راهو بالحق لهجتنا التونسية كانت قبل فيها كلمات ما شاء الله كلها بوزيتيف، لكن مش باش نقول مالوغوزمون مي بالحق كيما باغ اكزومبل راهو جدودنا قبل كلمة نسكر عندهم هما سي نيجاتيف، باش تقول تسكر الباب ما تقولش تسكر الباب. كانوا قبل ارجعوا لكتب التاريخ وشوفوا راهو كنا نقولوا زين الباب، زين الباب، زين الباب معناتها سكروا الباب. شوف تويكا معناتها شنو وصلنا احنا، ما نحكيش على الباب انا كيفاش يتسكر، نحكي على القوة متاع التفكير السلبي راهو عندها ديزيفي مش باش نقولوا نيجاتيف مي بالحق اون اساي او موان معناتها انه يكون عندنا التفكير متاعنا يكون ايجابي. بون حليت البارونتيز هذيا خاطر راهو اللاوعي متاعنا راهو يمشي ديريكتومون للنيجاتيف، للحاجه اللي مش باهيه. دونك لهنايا نحاولوا كي نحكيو وكي معناتها باش ريت حتى كي تبدا تحكي في حاجه سلبيه احكيها بوزيتيفمون، مثلا قول ما نعرفش انا الحاجه هذيك مثلا البلاصه محلاها فهمتني، الراجل هذاك عمل لي حاجه باهيه على الاخر فوالا. دونك لهنايا نحاولوا اون اساي ديتر بوزيتيف بالحاجه هذي. اوكي ان شاء الله تكون تفهم فيا يا زاك. به اسكو سي كلير لهنايا لو كوتي نتاع انه المهم برشا انه لوبجيكتيف نتاعنا الهدف نتاعنا يكون بوزيتيف، وراهو ساعات يمشي في بالنا احنا قاعدين نقولوا في حاجه بوزيتيف ولكن الحاجه هذيك به. منيا قالت السلبي خاصه يسجل بقوه. اكزاكتومون كلامك صحيح يا منيا. به دونك لهنايا مهم برشا انه احنا الهدف نتاعنا يكون ايجابي، وراهو ساعات يمشي في بالنا انه الهدف ايجابي ولكن هو في الواقع سلبي. علاش؟ على خاطر اللاوعي نتاعنا ديما يمشي ياخذ الحاجه كيما هي. يعني تقول انت ما نحبش نسمن راهو باش ينحي ما نحبش ويخلي لك نسمن، ما نحبش ندوبل باش ينحط لك اللي ما نحبش ويخلي لك ندوبل. دونك لهنايا يفو اتر كلير، تكون واضح وديريكت في الاهداف نتاعك في لوبجيكتيف نتاعك. فوالا مثلا عبير قالت احنا نقولوا البلاصه مش خايبه. علاش نقولوا مش خايبه؟ خاطر تو سامبلومون علاش ما نقولوش البلاصه باهيه، نحاولوا نختاروا ريتك النيغاسيون هذيك نحيوها. باهي. مريم قالت انا عندي ياسر وسوسه ومخي في ساعه يمشي للحاجه الخايبه بالرغم من اني من داخل نحس روحي متفائله في حياتي. باهي بالنسبه ليك انت يا مريم ديجا انت تويكا كي قلت ياسر موسوسه ومخي في ساعه يمشي للحاجه الخايبه، أظلي حاول باش تبرمج روحك على انك انت تقول سامحوني يا جماعه اسكو تسمعوا فيا ولا لا؟ كونيكسيون سامحوني. نرجع جوست الكلام اللي قالته مريم. دونك بالنسبه ليك يا مريم لهنايا حاول باش انت ما عادش تقول على روحك حاجات مش باهيه، فهمتني؟ حاول باش ديما تبروغرامي تبرمج روحك على الحاجات باهيه. قول انا باهيه، انا مخي ديما باهي، ديما نخمم في الحاجات الباهيه. دونك بشويه راهو ساعات احنا نعملوا على رواحنا دي بريجوجي نعملوهم احنا على رواحنا. بها باش نعطيكم لهنايا ان اوتر اكزامبل. انا باغ اكزامبل قرات معايا واحده في الفوايي وقتها ما شاء الله عليها كوتي ماكله
عادي جدا مثلا كل ليله تنصب لك شقاله مقرونه تاكلها وحدها. اوكي، شنو الفرق غيالمون؟ باش نقول لكم شنو غيالمون كيس كي سباس. تجي انت الشخص، هي تجي تاكلك المقرونه ديك ما شاء الله عليها، تكملها وتلقاها عود ما يزيد فيها حتى شيء. اوكي، جي تحكي معاها تقول لك انا ملي صغيره يقولوا لي انت مهما تاكل ما يصير لك حتى شيء، ما تسمنش. اسكو غيالمون؟ وتجي عبد اخر تقول لك انا شربت ما تظهر عليا. هذا غيالمون راهو كلنا اون ا لو ميم كور، نفس الكومبوزيسيون. ربي خلقنا الكلنا، خلقنا من نطفه والكلنا كيف كيف. لكن شنو اللي يفرق عبد على عبد؟ اللي يفرق عبد على عبد هو كل واحد كيفاش تبرمج. ريتا هذيك اللي برمجت روحها على انه شربت ماء تظهر فيها، تخممشي في الماء باش تسمن، باش نكونوا واضحين. خاطر برمجت روحها على انه هي شربت الماء هذيك باش تظهر فيها. واللي تضرب في المقرونه ملي صغيره قالوا لها انت ما يظهرش عليك جمله الماكل، تضربشي مقرونه مش باش يصير لك حتى شيء. دونك هذاك علاش هي تبرمجت على الحاجه هذيك، فالانكونسيون تاعها يولي يسرب لي زورمون اللي هي تخليها ما تسمنش تو سامبلومون. فمناها لو بوين هذه والا لا؟ راهو احنا نبرمجوا رواحنا حسب الافكار نتاعنا. فما ان بروفيرب يقول nous attirons ce que nous pensons et nous devenons ce que nous visualisons. اش معناتها؟ يعني غيالمون اللي تخمم فيه راهو هذاك اللي باش تعيشو، اللي تخمم فيه انت في مخك هذاك اللي باش يصير لك. دونك كانك باش تخمم بوزيتيفمون راك باش تعيش بوزيتيفمون، باش تخمم نيجاتيفمون راك باش تعيش نيجاتيفمون. لهنايا تلقى عبد ديما يربط باغ اكزامبل يقول لك البلاصه المش باهيه والما نعرفش شنيا والانفيرونمون، وكان جيت في بلاصه اخرى راني عملت، وكان جيت في بلاصه اخرى راني قاعدين، كان نبدل الخدمه نتاعي توا ننجح، وهو يبدلش 20 مره الخدمه نتاعو باش يقعد ديما استغني فيك الحاجه هذيك، خاطر عمل شرط لهنا، ربط روحو بحاجه. باهي نتعدى دونك، فيتوني لي كومونتير يا جماعه. باهي والملح دونك مريم، والملح كان يقول ربح وكي ياخذ فلوس انا توا نعملها، مش توا كي قلتهم ما يحمدوش ربي. اي يعني جايين هالبوان حمدان انك تحمد ربي. باهي يا جماعه، فما ديكالاج في لي كومونتير. اي داكوغ باهي. اي فوالا ايماني، فما فكره زاده ما عنديش زهر. العباد اللي تقول ما عنديش زهر سي امبورطون، ما عادش نقولوها ديما، نقولوا عندي زهر عندي زهر ماشيه معايا اتسيتيرا. صحيح سي فري. به انا طول عمري نحب نسمن وشي نافع ربي. به هذه حاجه اخرى، سي ان اوتر سوجي لهنا، سي ان اوتر سوجي. به تو نحكيو فيه مره الجايه. اون فيت هذاك تعلق يا ذكرى. به تو نحكيو فيه مره اخرى. باهي نكملوا دونك لو بوين تاعنا لهنايا. حكينا على اهميه انه لوبجيكتيف نتاعك يكون مكتوب، بعد حكينا على سمارتر سمارت، وبعد زدناها الاو ار اللي هي اكسيتون حماسي وريكومبونسون، انك انت كي توصل للهدف نتاعك دونك تهدي لروحك كادو، هديه ليك انت على انك انت وصلت لوبجيكتيف نتاعك بالمواصفات اللي انت تحب عليهم وفي وقت المحدد اللي انت تحب عليه. باهي لهنايا حكينا من بعديك على الهدف انه هو مهم برشا انه يكون ايجابي، وعطيتكم ليكزامبل نتاع كاس الماء، وقلنا اللي ديما نغزروا الكاس البارتي اللي معبيه من الكاس مش البارتي الفارغه. باهي لهنايا راهو انك انت تكون ايجابي. نعرف اللي احنا ملي تولدنا عايشين على النيجاتيفيتي نيجاتيفيتي نيجاتيفيتي، نحاولوا ان نشحنوا رواحنا لو ماكسيموم بوزيتيفمون باش ما عادش تولي عنا اون انفلونس على الحاجات اللي هي تنجم كيما نقولوا احنا تزعزعنا شويه. يعني ديزون واحد يحصن روحه لو ماكسيموم بالبوزيتيف باش مهما تجيه حاجات نيجاتيف دونك ما يتاثرش بيها. عبير قالت به تحكي عليا ابروبو الخدمه. داكوغ دونك لهنايا اقتنع بالخدمه نتاعك، خليك ايجابيه في البوان هذايا،
توا tu vas voir بطبيعتها تجيك une meilleure opportunité يا عبير. باهي كيما قلت لكم اللي نخمموا فيه راهو هذاك هو اللي يصير. باهي لهنايا فما ان اكزرسيس مهم برشا باش نختم بيه لا بارتي هذيا نتاع انك انت تكون بوزيتيف. صحيح احنا رانا ملي تربينا وملي تولدنا وتبرمجنا على حاجات هي ماهيش بوزيتيف. دونك لهنايا كيفاش نحيو النيجاتيفيتي اللي فينا. فما اكزرسيس سامبل برشا اللي هو لا غراتيتود، الامتنان، انك انت تكون ممتن. باهي نشوفوا ايمان شنو قالت. انا ديما نحس روحي عندي قيود ومكبله ومانيش في بلاصه صحيحه. ديجا لهنايا كي انت قلتها سي ترو نيجاتيف يا ايمان. دونك اساي داتر بوزيتيف ميم سي تو ريسون سا. ريت كي تحس هالحاجه هذيك راك باش تعيشها، حاول باش تولي تخمم فيها بسونس اخر، في السونس البوزيتيف، خاطر اللي باش تخمم فيه هو اللي باش تحسه، هو اللي باش يخرج لك البر. داكوغ. به زهير قال عسلامة سي زهير. قال ما شنو المثل اللي يقول العزوزة هزها الواد تدهي تقول العام صابة. هاي فوالا هذا سا سي بوزيتيف اكزاكتومون سا سي بوزيتيف. صحيح مثل بوزيتيف ميم سي انا عطيت مثل مش قبيليك المثل اللي عطيته سيتي نيجاتيف خاطر الديالكت نتاعنا مالوغوزمون ديما يمشي للحاجات النيجاتيف. مي سا هذايا المثل دونك إلي بوزيتيف. يعطيك الصحة سي زهير. بي لهنايا دونك فما كيما قلنا ان اكزرسيس معناتها مهم برشا بالنسبه للعباد اللي تخمم دو مانيير ماهيش بوزيتيف. نجمو نستعملوه اللي هو الامتنان، انك انت تكون ممتن. وهنايا باش نطلب منكم الجماعه سورتو اللي تخمم نيجاتيفمون وتحب معناتها كيما نقولوا احنا تتصارع مع لانكونسيون تاعها، مع اللاوعي نتاعها، كيفاش تنجم دونك تخمم بوزيتيفمون. لهنايا يقول لك انت كي تقوم الصباح امتن على 10 حاجات انت تحبهم. امتن على حاجات تري تري سامبل. مثلا انا حمد لله يا ربي اللي انا مسلمه، حمد لله يا ربي اللي انا في الدفاع، حمد لله يا ربي اللي انا مع والديا. احمد ربي، خليك ممتن على كل شيء. توا بشويه بشويه بوتي بتي تنقدموا في الاكزرسيس نتاع الامتنان ونتاع حمد ربي. انه ساعات كي تبدا انت في طنبك تشالنج وغاطس كيما نقولوا احنا للتوب دو توب، ما تنجمش تخرج منها الحاجه هذيك وتحمد ربي عليها. توا وقتها تولي فريمون تحسنت 100% وتولي تخمم بوزيتيفمون. اوكي خاطر تو سامبلومون انا عندي مثل ديما نمشي بيه اللي هو il faut toujours voir les choses du bon côté. يعني ديما يلزمنا نشوفوا الحاجه من جانب اخر اللي هو الجانب البوزيتيف نتاعها. وراهو اي حاجه واي تشالنج، ما نحبش نقول مشكله، حتى على فكره حتى كلمه مشكله في حد ذاتها راهي نجموا نعوضوها بكلمه اخرى اللي هي نجموا نقولوا تشالنج، تحدي. اي تحدي يعرضنا في حياتنا راهو تو سامبلومون ما هو الا ربي يحب يبعدنا على الطريق هذاك باش نمشيو في طريق اخر ينجم يكون الطريق هذاك هو اللي باش ننجحوا باش نوصلوا بيه. اوكي دونك ديما نشوفوا الحاجات من الكوتي البوزيتيف. بالنسبه للاكزرسيس نتاع الامتنان ماذا بيا لو كان تعملوا به، حاولوا. بون هو القوه نتاع الاكزرسيس انك انت تعملوا باغ اكري، يعني كل صباح كي تقوم تمتن تحمد ربي، تكتب 10 حاجات تحمد عليهم ربي. اوكي اذا ما تنجموش من الاول وكل شيء وتعرف روحك باش تقص ميسالش، ابدا احمد ربي معناتها في مخك، قولها حتى اورالمون كي تحل عينيك الصباح. باهي دونك هذه جوست بوين جبتها على انك انت كيفاش تكون ايجابي. تو باش نرجع للوبجيكتيف نتاعي والهدف نتاعي اللي هو يكون ايجابي، وحكينا على دونك حسام قال المشكل ديما اللي احنا كيف نحاولوا نكونوا بوزيتيف ديما تلقى لونطوراج نتاعنا يخمم نيجاتيف، وهذاك البروبليم. وديجا فسرتها هذيا لو بوين يا حسام، وقلت لك لهنايا اون فا اسيي ان احنا نكونوا لو بوزيتيفمون، معناتها تحاول باش تكون لو بوزيتيف بلوس كو بوسيبل باش كي يجيك لونطوراج نتاعك سي بون تولي عامل هكايا وديما تمشي قدامك. اوكي هذاك علاش.
وليكزرسيس نتاع الامتنان ماذا بيا لو كان تعملوه. متفاهمين في البوان هذايا؟ باهي نكملوا. دونك شنو قلنا لهنايا؟ الاوبجيكتيف نتاعك لازم يكون مكتوب، يكون سمارتر، يكون ايجابي، يكون يخصني انا بيان سور، الاوبجيكتيف نتاعي انا مش نتاع العباد الاخرين، اوكي، ويكون زاده او ميم طون تؤمن فيه بربي بروحك ومن بعد بالهدف نتاعك، اوكي. دونك هذم هما الخاصيات اللي يلزمها مهم برشا انها تتوفر في الهدف نتاعك. متفاهمين في هذايا والا لا؟ باهي لو بوين الاخرانيه انك تكون مؤمن بالله اللي هو باش يوصلك للهدف نتاعك، مؤمن بروحك ولي كاباسيتي نتاعك ولي كومبيتونس نتاعك، ومؤمن بالهدف في حد ذاته. بالنسبه للايمان بالله، ساعات انت تصير لك دي تشالنج، تحديات في الدنيا هذه تخليك تبعد على الهدف نتاعك. هنايا كيما قلنا قبيليك حاول باش تكون انت تراها من الكوتي البوزيتيف. يمكن كان مشيت في الطريق هذاك راهو مش باش يوصلك الطريق هذاك، وربي بعدك على الطريق هذاك. دونك هذاك علاش ايماننا بربي مهم برشا انه يكون قوي، ايمانك بروحك وايمانك بالهدف نتاعك وبمهاراتك انت انك انت باش توصل للهدف نتاعك. باهي هذا تاع الهدف. باهي نتعدى البارتي اللي بعدها نشوف لي كومونتير وبعد نتعدى. باهي دونك ما نحمد ربي اني عرفت. مرحبا بك يا ماهر. بيان. به امل قالت خليه. باهي اوكي يا امل، باش نخليه اون فالا بارطاجي لا فيديو من بعديك. عبير دونك انا كيف حسام لونطوراج نتاعي كله نيجاتيف. دونك لهنايا باش نحاولوا، مهم برشا انك انت تحاول تكون بوزيتيف وتختار الكلام نتاعك يا عبير، باش لهنايا على فان مهما باش تولي لونطوراج نتاعك داير بيك. ولهنا يا ريت انت اون فوا انت تبدلت غيالمون، راهو ان احنا باش نطلبوا من لونطوراج نتاعنا والعباد اللي لونطوراج نتاعنا انهم باش يتبدلوا. راهي الحكايه هذيا ما تنجمش تطلب من عبد انه يتبدل، ما يتبدل انت او فون دو توا وتوا لونطوراج نتاعك يتبدل. يا اما العباد هذوكم تولي طاقيا ما عادش تقعدوا مع بعضكم، يوليو هما عليك، والا هما يفون شونجي بور توا. كي راوك انت تبدلت هما يتبدلوا، سي سامبل. باهي به صابرة ما فما حتى. باهي صابرة، طب باش نسجلوا الفيديو باذن الله بعديك عاود تفرج فيها من الاول. باهي كيف ايمان عاود تفرج فيها تو نبارطاجيها من بعديك على فيديو تفرج فيها من الاول. داكوغ. باهي لهنا وصلت لبوان باش نتعدى للبارتي اللي بعدها اللي هي tout simplement la visualisation تاع les objectifs. كيفاش باش نراهم les objectifs نتاعي، وكيفاش باش نبرمج اللاوعي نتاعي على اني انا نراهم les objectifs نتاعي. كيما قلت لكم قبيله nous pensons nous vivons ce que nous pensons. يعني انت الحاجه اللي تخمم فيها راك باش تعيشها. باش تخمم بوزيتيفمون باش تعيش بوزيتيفمون، باش تخمم في السونس اخر راك باش تعيش في السونس اللي انت ريالمون تخمم فيه. ومن هنايا فما اون ميثود مهمه برشا اللي انا جو تروف كالي امبورطونت بالنسبه ليا انا في الفيزواليزاسيون نتاع لي زوبجيكتيف نتاعك. الميثود هذيا نسميوها لو تابلو دي ريف، واللي هذيا البارتي الاخرانيه نتاع الفورماسيون نتاعنا اليوم. لو تابلو دي ريف والا بورد فيجن بالانجلي، ميثود كي a été découverte عندها مده مش تويكا des années 40-50 à ce que je me rappelle. هذيا انها تمكنك من انك انت tu visualises وتعيش لي زوبجيكتيف نتاعك وتسهلك انك انت تخلط لهم لي زوبجيكتيف هذوم. كيفاش؟ à travers la schématisation. يعني مش احنا قلنا من الاول تكتب لي زوبجيكتيف نتاعك، توا لي زوبجيكتيف نتاعي واهدافي كيفاش باش نكتبهم وكيفاش نستعمل لي كاركتيرستيك نتاع انه هو يكون لوبجيكتيف نتاعي سمارتر و en même temps ندخل في التطبيق في الابليكاسيون. باهي الفيجن بورد هذايا والا لو تابلو دي غيف يتعدى بمراحل بيان ديتيرميني. باهي فيها 3 ايتاب. ليتاب الاولانيه لا بريباراسيون، كيفاش باش تحضر
تابلو دي ريف نتاعك، كيفاش باش تحضر له، اوكي، كيفاش باش تعملوا لا كرياسيون، وبعد كيفاش باش تستعملوا. اوكي، ميثود اخترعوها باش تولي تخاطب اللاوعي نتاعك وتمشي اوتوماتيكمون فيغ لا رياليزاسيون تاع لي زوبجيكتيف نتاعك، نتاع اهدافك. اسكو جوسكا مانون نرجع للي كومون به يا عبير، ما نقولوش impossible، tout est possible يا عبير، ما فما حتى شيء مستحيل. به ميثود سمارت حكينا عليها فيها ان تيم ماركتينغ بيرسونيل. به حكينا فيها ان تيم ماركتينغ بيرسونيل. ما فهمتكش يا اماني شنو اللي تقصد، لو كان تزيد تفسر لي اكثر. باهي دونك كيفاش باش نعمل فيزواليزاسيون نتاع لي زوبجيكتيف نتاعي؟ قلنا فما 3 ايتاب اترافير لو تابلو دي ريف. هذايا تابلو دي ريف شنو هو سي اون شيماتيزاسيون باش نبريزونتي، باش نكتب اهدافي، لكن مش باش نكتبهم نحب الهدف تال تال تال، باش نحطهم دو مانيير اني نراهم كل يوم، باش نخاطب اللاوعي نتاعي. علاش نخاطب اللاوعي؟ على خاطر اللاوعي راهو ما يفرقش بين الواقع والخيال. نجم نقولوا ان احنا باش نكذبوا على اللاوعي نتاعنا، سي سامبل. اوكي كيفاش باش نحضروا من الاول لو تابلو دي ريف نتاعنا؟ كيفاش باش نحضروه؟ باش تبدا تسال روحك اسئله. شنيا لا في ايديال اللي نحبها؟ شنيا العيشه اللي نحب نعيشها انا؟ شنو الخدمه نتاعي اللي نجم نحب نوصل لها؟ شنيا النيفو دو في اللي انا نحب نعيش فيه؟ مثلا نحب نعيش في قصر، نحب نعيش مثلا في الريف تكون عندي حيوانات، نحب نعيش مثلا تكون عندي فيلا افيك بيسين. انت شنو غيالمون الحياه اللي تحب؟ اوكي نرجع للرانج روفر نتاع نوجد حمراء. اوكي باهي دونك هنايا سي بون، حددت شنيا الحاجات اللي انا غيالمون نحبها. اوكي دوزيام ايتاب باش نعمل كرياسيون، باش نطبق تويكا، جو في ابليكي سو كو جي ريفي وكتبتو في ورقه شنو الحاجات اللي باش نعملهم. كيفاش؟ اترافير دي زيماج، تصاور اترافير، يعني باغ اكزومبل انا باش ناخذ ورقه كبيره والا باش نحط في البيسي نتاعي على البينت والا غيره، سا ديبون انت كيفاش تحب تخرج هالحاجه هذيا، كيفاش تحب تو لا فيزواليز. باهي شكونوا واضحين. مثلا تحبها سو فورم ديماج، تحب تحط مثلا باغ اكزومبل نرجع للرانج روفر نتاع الوجود قبيليكا، تحط تصويره نتاع رانج روفر الموديل اللي انت تحب عليه. مثلا تحب دار مثلا في الريف، حطها دار هذيك كيفاش تحبها، مثلا نحبها بالقرمود، نحب وراها غابه قدامها البحر، نحب الحيوانات تال، حطها غير صورها والا ادخل لجوجل وحط شي تاع الواحد تخرجها وعلقها في الورقه هذيك A1 ولا A2 ولا غيره. اوكي تنجم زاده تستعمل دي سيتاسيون، مثلا عباد تحب تسافر، سافر فانت لست شجره، باغ اكزومبل دي سيتاسيون. فهمتني؟ لهنايا سا ديبون انت كيفاش الميثود اللي انت تحب تبريزونتي بيها الفكره نتاعك ولوبجيكتيف نتاعك. لهنايا باغ اكزومبل نرجعوا للاكزومبل نتاع الكهرباء الرانج روفر. الرانج روفر هذايا ديجا انا استعملتها جي سمارت رانج روفر حمراء، ديجا حددت الماركه نتاع الكهرباء، حددت اللون نتاعها. بون بيان سور باش نحدد الديلي، مثلا ابري 5 ans باش نكتب دون 5 ans en 2000 on est en 2020 donc 2025 مثلا ماي 2025 باش تكون عندي تكتب تحتها هكايا راهي كذا. لهنايا جي utiliser une méthode، جي سمارتيفيي مون اوبجيكتيف بوزيتيفمون وكتبتو ودو مانيير فيزوال. علاش؟ على خاطر لانكونسيون تاعنا اللاوعي نتاعنا راهو اولا ما يفرقش بين الواقع والخيال، مهمه برشا. اوكي دونك الفيزواليزاسيون انك انت باش تراها الكهرباء هذيك، دونك تبدا قدامك متخيلها، اوكي تتخيلها في مخك اوكي، مي اهم حاجه انك انت تكتبها. اوكي متفاهمين في البوان هذايا؟ باهي. اون
fois c'est bon عملت التابلو نتاعك حطيت فيه مثلا انا نحب نكون مثلا ان اكسبير كونتابل في سوسيتي تيل والا نعمل انا الكابيني دو كونسلتينغ نتاعي اني نكون ان كوتش انترناسيونال تحط الخريطه نتاع العالم مثلا افيك لي زوندروا اللي انت تحب تمشي لهم تعمل فيهم لو كوتشينغ نتاعك تحط باغ اكزومبل انت تحب تولي ان فورماتور تحط باغ اكزومبل نحب نكون طبيب هنايا مثلا كيفاش باش تعمل تحب تكون طبيب تنجم تخرج تصويره نتاع طبيب في بلاصه راس الطبيب هذاك tu vas visualiser عباره انت عايشها الحكايه هذيك اوكي به نجود قالت موش نعلقوا انا جايين هالبارتي نتاع التعليق يا نجود احنا تويكا في الكرياسيون تاع التابلو نتاعنا ذكرى قالت واضح اما زيد فسرنا باهي نجيو مثلا باغيكري انا عندي ورقه A1 كبيره اوكي الورقه هذيك باش نحط فيها الحاجات اللي نحلم بيها باش نخدم باغ اكزومبل اهدافي نتاع نقولوا نتاع 5 ans اوكي ما هي لا ميثود تنجم تستعملها على ان an يعني كيما نقولوا احنا في ديسمبر 2019 تنجم تعمل التابلو نتاعك هذاك وتشوف انت تعلقوا قدامك بوغ لاني 2020 شنو باش نعمل مثلا نحب نحسن روحي في اللونجلي نعمل باغ اكزومبل واحد وبحذاها مثلا علم تاع لونجلتير باش نولي انا نجنقل باللونجلي اوكي دي زيماج علاش لو سوان تاع لي زيماج ايماج وكتيبه او ميم طون لهنايا راهو لي زيماج ريت حتى معناتها كي باش تقرا انت ساعات يبدا عندنا كتاب تبدا تلوج على التصاور اسكو الكتاب فيه تصاور ولا لا راهو لي زيماج اوغمونت لا ميموريزاسيون دو لانفورماسيون دو 60% يعني راهو كي تحط التصاور هذيك تقعد لك مقيدت لك في الانكونسيون تاعك وتتسجل لك ولو تو انها هي تقعد في مخك مسجله سي 60% 60% هذاك علاش مهم برشا ان احنا نحطوا تصاور تنجم تحط معاها كتيبه سو كو تو فو انت والمانيير كيفاش تحب معناتها تقدمها هيك الفكره هذيك شكرا ليك يا غاده به ذكرى انا بديت نتخيل يعطيك الصحه يا ذكرى به دونك مهم برشا ان احنا لهنايا نعملوا فيزواليزاسيون نتاع التابلو دو بور نتاعنا بورد فيجن التابلو دو ريف نتاعنا اوكي سي بون عملت لو تابلو دو ريف سولون انا الحاجات اللي نحبها اوكي توا باش نجيو لليتاب 3 دونك حكينا من الاول على البريباراسيون باش تسال روحك انت شنو الحاجات اللي تحبها tu vas smartifier des objectifs كيما حكينا دار في الغابه باش تحددها وين البلاصه وين مثلا في غابه عين دراهم نحبها قرمود نحب كذا اتسيتيرا نحب مرة dans un délai de 5 ans en 2025 نحب الكهرباء نتاعي كذا نخرج تصويره الموديل اللي انا نحب عليه نتاع رانج روفر ونعلقه جو في ما فورم مثلا نحب نولي نحكي بالكدا بالانجلي نحط مثلا عبد انجليزي نقعور راسه ونحط تصوير وجهي انا ونحط ورايا مثلا علم لانجلتير باغ اكزومبل فهمتني هنايا سا ديبون انت يفو اتر كرياتيف كل واحد كيفاش باش يقدم الفكره هذيك وكيفاش باش يحطها الفكره هذيك باهي ليتاب 3 اللي هي لوتيليزاسيون اللي حكيت عليها دونك نوجد قبيله كيفاش باش نحط التابلو دو بور نتاعي هذايا اسكو باش نعلقو اسكو كيفاش باش نعملو دو مانيير اني انا الخاصيه المهمه برشا انه التابلو دو ريف نتاعنا يكون اكسيسيبل يعني انت تراه اكيد كي نقول اكسيسيبل راه مش باش تحطو في الكولوار نتاع الدار اوكي ولا في الصاله متفاهمين في البوان هذايا انت باش تحطو في بلاصه انت تراها تتعدى عليها مي او ميم طون مش الناس الكل تراها اوكي يعني باغ اكزومبل في بيتك عند راسك فهمتني تقوم وترقد عليها اتسيتيرا باهي متفاهمين في البوان هذايا والا لا دونك لو تابلو دي ريف نتاعنا تحطوا في بلاصه ماهيش اكسيسيبل ماهيش موجوده للناس الكل يعني مش تحطوا في الكولوار نتاع الدار ولا في الصالون او ميم طون البلاصه هذيك نتعدى عليها ديما نرقد ونقوم عليها على البيرو نتاعك على عند فرشك عند راسك بو امبورط اوكي به جوست نجاوب على به وكي تقرا لي زوبجيكتيف مربوطه بالديسيجن d'autres personnes اذا الهدف مربوط بالديسيجن des autres personnes ce n'est pas un objectif l'objectif يخصك انت dépend de toi uniquement يا اسامه باهي به دونك اون كونتينيو
هذايا بالنسبه اللي انا عملت اون فوي باش نعلقها. نجي تويكا النجود قالت قبيليكا اللي انا ما نجمش نعلقها هيك الحاجه هذيك. لهنايا تنجم tu vas utiliser une autre méthode. باغ اكزومبل انت يا نوجود tu es انفورماتيسيان، تنجم تحطها اكران تاع البيسي نتاعك، الاكران تاع التليفون نتاعك. احنا اللي نعديوه في التليفون وفي البيسي اكثر من اللي نعديوه معناتها في بيتك وفي الواحد. دونك لهنايا تنجم انت تعمل بالبينت ولا ما عرفش انا بالبينت ولا شو اسمه هذاك بالفوتوشوب ولا غيره، وتعمل تابلو دو ريف نتاعك، تحط لي ريف نتاعك كلهم، فهمتني، وتهبطهم كل الحاجات هذيك، تحطهم ليكرون تاع تليفونك، ليكرون تاع بيسيك وغيره. به الغير يعني ايمان قالت يعني من غير ما نعلقها على الحيط. سا ديبون منك انت يا ايمان، تحب تعلقها على الحيط اوكي، فما شكون معناتها ما يحبش دارهم يراوها، دونك ينجم يحطها اكران في تليفونه واكران في البيسي نتاعو. سا ديبون منك انت اوكي. اهم حاجه انك انت تراها تقوم وترقد عليها اوكي. لهنايا سافا تو فاسيليتي، عطيت فسرت علاش. بالنسبه لليزيماج لهنايا لانكونسيون تاعنا راهو ما يفرقش بين الخيال والواقع اوكي. باش تلقى روحك انت توي بروغرامي انك انت توصل لوبجيكتيف نتاعك، يولي عندك هدف كي تقوم الصباح تراك الهدف نتاعك هذاك اللي تحب تخلط له. جو فو اتر ان كوتش انترناسيونال، نحب تكون عندي كرهبه كذا، دونك عندك علاش قايم، مش هاني نتبع في القطيع، هاني نتبع في العباد، هاني ماشي مع التيار اتسيتيرا. به دونك اسكو فهمنا لي بوين تاع البورد فيجن هذايا ولا لا؟ تابلو دي ريف نتاعنا اسكو فهمنا لي كاركتيرستيك نتاعو؟ اسكو فوز افي دي كيستيون ولا لا؟ يا جماعه باش نجاوبكم على لي كيستيون تاعكم. يا جماعه اسكو فوز افي دي كيستيون؟ Non, pas de questions. Pas de questions يا جماعة. به دونك ميرسي كوتش. تنجم تحكي لنا أكثر على المانيبيولاسيون دو لانكونسيون؟ Ce dernier englobe 99% de notre façon de vivre. أكيد أكيد. به ce que لهنايا في البوان هذايا ديجا انت سألت سؤال فورماسيون ديجا فيه مطولة ومطولة جدا. باهي باش نجاوبك على الكيستيون هذايا نتاعك باغ اون بتيت بارونتيز. باهي لهنايا دونك ذكرى سألت قداش من هدف أكثر حاجة. باهي هاني جايبتك يا ذكرى. باهي نجاوب جوست وجدان على السؤال نتاعها. باهي كونسيرنون الوعي واللاوعي نتاعنا اوكي. اللاوعي نتاعنا انا جو ديري اللي هو يتحكم في نقولوا احنا 90% من المونتال نتاعنا، والباقي 10% هي للوعي. ان فيت ريالمون احنا مخنا مقسم الى شطرين اوكي. النصفين هذوما فما اون بارتي لوجيك وفما اون بارتي اللي هي الابداع اتسيتيرا. من هذايا نمشيو للوعي واللاوعي. بالنسبة للوعي هي الحاجات اللي انت تتعلمها au fur et à mesure وتقراها اوكي. بالنسبة للاوعي متاعنا هو الحاجات اللي احنا نكتسبوها. باش نعطيكم ان اكزامبل باش تفهموا بيه الفرق بين الوعي واللاوعي. باهي عبارة انا عندي سطل، باهي والسطل هذايا عندي قمع، والقمع باش نصب به الزيت في وسط السطل اوكي. باهي فهمنا لو كونسيبت ولا لي لو برينسيپ؟ دونك عندي سطل ولا كاس وعندي قمع وعندي الزيت هذاك اوكي. متفاهمين؟ باهي بالنسبه للسطل هذاك والزيت اللي باش نصبو في وسط السطل هذاك هو اللاوعي نتاعنا، لانكونسيون نتاعنا. باهي بالنسبه دونك لهنايا الزيت كي باش نصبو انا، كي باش نصب الزيت هذاك باش يهبط الكل اترافير الواحد باش يدخل في وسط الريسيبيون، لكن القمع باش يقعد فيه دي تراس. متفاهمين ولا لا؟ التراس نتاع الزيت هذاك هو الوعي نتاعنا والمعرفه نتاعنا. يعني احنا نتلقاو كل يوم كم هائل من المعلومات، برشا ديزانفورماسيون
اوكي لي زانفورماسيون اللي كيما نقولوا احنا قاعدوا في البور نتاع القمع هذوكم هما اللي باش نستعملوهم وباش نوظفوهم. اوكي دونك هذاك هو الوعي، واللي تعدى في وسط السطل هذاك هو اللاوعي. متفاهمين في هذايا والا لا البوان هذا؟ دونك جوست بور فيرمي لا بارونتيز نتاع الوعي واللاوعي، خاطر سي ان سوجي ما نجموش نخرجوا منه جمله، اللي هو تو سامبلومون انه بالنسبه للوعي راهو يخدم كاين وقت اللي احنا فايقين، وبالنسبه للاوعي راهو تلقاه يخدم 24 سور 24 7 جور سور 7 حياتنا الكل. ملي احنا في كروش والدين في كروش امنا، ملي احنا في كروش امنا راهو لانكونسيون تاعنا قاعد يسجل البروغرام على حاجات ملي احنا نفخت فينا الروح. لانكونسيون تاعنا واللاوعي نتاعنا يبدا في اوج الخدمه نتاعو وقت اللي نبداو راقدين، يعني راهو وقت اللي نرقدو اللاوعي يبدا يخدم 100%. اوكي سي بون، ان شاء الله نكون جاوبتك على سؤالك يا وجدان، وان شاء الله سسخا ان اوتر تيم باش نحكيو عليه بتاتر في فورماسيون اخرى ان شاء الله. باهي دونك ذكرى سالت قالت قداش من هدف اكثر حاجه لهنايا يا ذكرى تنجم الاهداف نتاعك تقسمهم سولون لو طون لو فاكتور طون، يعني تنجم تقسمهم الى اهداف قريبه المدى، يعني تعمل تابلو دو ريف نتاعك نتاع قريب المدى مثلا من شهرين ل6 اشهر، متوسط المدى من عام لعامين، وبعيد المدى ابارتير من 5 سنين. تنجم تقسموا على هذاك، فهمتني؟ به بالنسبه للاهداف قد ما يهز التابلو دو ريف نتاعك قد ما تحب، جوست لهنايا باش تقسمهم. باهي نوجود اسكو نحطوا لي زوبجيكتيف على مده بعيده ولا قريبه مع بعضهم؟ فوالا ديجا جاوبت عليه السؤال هذا يا نوجود. لؤي بون ماهيش فلسفه، نو نو سي با دو لا فيلوزوفي، هذايا البدن نتاعنا وسي نوتر كور. باهي دونك ميرسي ا فو pour cette formation. Et là, je vais باش نكمل الفورماسيون تاعي juste une petite surprise pour vous. باش نولي comme un tableau de rêve تاع mon prince. OK, je vais vous le montrer quand même, je vais le partager avec vous. OK, il a 7 ans ou il a préféré انه هو يعمل donc tableau de rêve نتاعو. Je vais vous le montrer. Donc هذا le tableau de rêve نتاعو. Il est un peu compliqué. ان شاء الله تراو فيه. Donc عنا بطل il veut devenir pilote, donc هنا يصور un hélicoptère. Il a expliqué à travers donc الورقه كانت تراو فيها الورقه كبيره بالكدا. اوكي فيها صواريخ من هنايا، هذا صاروخ، دونك قال لك هذاك الماتيريال نتاع الصاروخ نتاعو كل شيء. دونك ça c'est un tableau de rêve. Je lui ai donné معناتها une grande feuille وقلت له صور لي تحب عليه الحاجات اللي انت تحب توريهم تحب توليهم. دونك قال لك انا نحب نولي ان بيلوت. دونك il a dessiné l'hélicoptère نتاعو، قال لك هذاك الماتيريال نتاعو كل شيء، تصور الصواريخ. دونك chacun il présente لو تابلو دو ريف نتاعو كيما هو يحب. يعطيكم الصحه جماعه الكل. جوست اماني قالت اللي حبيت نقولوا بكري ميثود سمارت. اوبجيكتيف سمارت معناها بيرسونيل. اكيد لوبجيكتيف لازم يكون بيرسونيل يخصك انت يا اماني، نجم نطبقها sur les entreprises. اكيد exactement en groupe معناها اكيد هنا tu peux l'utiliser. وسمارتر حكيت فيها ديجا البوان هذيا. بالنسبه للاو والار تولي ما عادش اكسيتون و ريكومبونسون، تولي تو سامبلومون تحكي وتقول انه لوبجيكتيف يكون ايفالوابل ولهنايا وريفيزابل، يعني او كاو فيه دي بوين نيجاتيف ولا دي بوين ا اميليوري، شنو ما هما لي بوين هذوما ا اميليوري. دونك ميرسي ا فو، بون سواري، ان شاء الله تكون الفورماسيون هذيا فادتكم. حكينا فيها على سولون ما فيزيون كيفاش يكون لوبجيكتيف. حاولت باش نلم انه مش باش يكون سمارتر برك. لوبجيكتيف حكينا من الاول انه مهم برشا انه يكون مكتوب، بعد حكينا على اهميه انه هو يكون سمارتر، سبيسيفيك محدد، واقعي، رياليست، في وقت محدد بيان ديتيرميني، تحدد الوقت نتاعك وقتاش، اكسيتون، في حماس الهدف نتاعك، وتهدي روحك الكادو باش تكون ديما متحمس انك انت توصل للهدف نتاعك هذاك.
ايجابي، وحكينا على اهميه التفكير الايجابي وكيفاش اللاوعي نتاعنا يخمم بصفه ايجابيه. وختمنا الفورماسيون نتاعنا بكيفاش نعملوا فيزواليزاسيون وكيفاش نكتبوا غيالمون لوبجيكتيف نتاعنا، كيفاش نعملوا فيزواليزاسيون يكون مقابلنا سو فورم ديماج. الاكثريه اللي يحب يكتب، كل واحد فما عباد اوديتيف فما عباد فيزوال، دونك كل واحد كيفاش يرى. سويي كرياتيف كيفاش باش تعملوا التابلو دو ريف نتاعكم. وان شاء الله جو vous souhaite une très très bonne soirée وربي معاكم الناس الكل. باي باي.